السلام عليكم. اليوم عندنا عمل معكرونة بشاميل والجبن. أول شي عندنا لحم مثروم سلقناه، وهنا عندنا جدر خلينا بيه مي وملح وشوية زيت. وهسه فار عندنا المي، تخلون معكرونة حسب حاجتكم، حسب اللي تريدونه، حسب يعني اللي يكفيكم. هنا عندنا طاوة نخلي بيها زيت حتى نحمس البصل والفلفل. بعد ما نحمس البصل والفلفل نخلي اللحم المفروم، وتخلون شوية ملح وشوية كاري، شوية فلفل أسود. وهسه صفينا المعكرونة، ونخلي شوية زيت، نخلي شوية طحين، نضيف حليب سائل. بعد ما صارت عندنا بهذا الشكل نخلي المعكرونة اللي سلقناها. وتظلون تخلطون هيجي لحد ما يصير عندكم بهذا الشكل. هنا نجيب بايركس ندهنه، نخلي الطبقة الأولى من المعكرونة. هسه نضيف الحشوة اللي سويناها، وهنا نضيف الطبقة الأخيرة من المعكرونة، وتضيفون الجبنة. هسه ندخلها بالفرن. هنا كملت عندنا أطيب معكرونة. شوفوا الجمال. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك. بس مشاهدين ما قاعد يخلون اشتراك، اتمنى تخلون اشتراك لان عمود نستمر وياكم. و bye bye.